ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا سيدك النبي الآية دي تاني يا شيخ دكتور. عليك. سيدك النبي. قول يا سيدنا ومدعي. الله يفتح عليك. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم مش هنسيبه لما نشبع منه ونقول له روح. قول له بالصلاة على النبي. انت فينك يا عم مصطفى؟ نعم مش كلمة حلوة ولا عمك؟ والله متوصي بحضرة النبي أول مرة. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. اقرأ باسم ربك الذي خلق. اللهم صل على النبي. تعالى هنا يا حاج. اللهم صل على النبي. يا عم الله يفتح عليك. اللهم صل على النبي. النبي المات يا حاج. فما يكذبك بعد بالدين. يا حضرة النبي أليس الله بأحكم الحاكمين.
هقول لنا كل حاجه النهارده ان شاء الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين قرأ باسم ربك عظيم يا مولانا. خلق الإنسان من علق الله اقرأ ربك الأكرم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. زادك الله تمكينا. سامح اللي بعدوني عنها. ايه ده؟ والله كمان يا سيدنا. الناس اللي معانا في الفتحه دول. خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله على المخارج المحكمة والمدود المضبوطة. صلي على النبي. صلي على النبي. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق الله اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. الله أكبر. يا سيدنا. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. كلا إن الإنسان ليطغى
بركة القرآن آنسهم في وحدتهم بنور القرآن أدخلهم الجنة بشفاعة القرآن يا حنان يا منان يا ذا الطول والإنعام يا ذا الجود والإحسان اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا ولا حولنا شقيا ولا محروما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اختم لنا بالإيمان واختم لنا بالإحسان واختم لنا بالقرآن واختم لنا منك بخاتمة السعادة أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.